الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أمر رسوله أنفسنا وأبيها بين يدي الساعة أنفسنا إذا رسوله فصدقوا بنفسنا فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله بنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عبده ورسوله المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على سيدنا ومولانا محمد وازواجه وذريته قال النبي صلى الله عليه وسلم ارحم امتي بامتي بامه واشدهم بسنين بالله الله وارحمهم يا محمد والله عليه وقال وجل النساء يهدي اللهم اغفر للعباس الملكي مغفرة مما يرحم وما يتمنى وعلمه الله في أصحابي لا تشركوا مما سوى الله ومن حفظهم بالكفر يحفظهم ومن حفظهم وخيرهم من قبلكم والذين من قبلكم والذين من
سبحان الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وينهى عن القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله يذكركم ولذكر الله تعالى